عسلامة ومرحبا بكم متابعيشين LVA أكاديمي في فيديو جديد. كيف ما العادة قبل ما نبداو ما تنسيوش تمشيو تعملوا سابوني على الشين يوتيوب متاعنا باش هكاكا ديما يوصلكم جديدنا. تنجموا زادا تزورونا على البلاتفورم متاعنا www.lva-academy.com وين باش تلقاو des résumés de cours, des séries avec correction, des devoirs et des vidéos explicatives pour différents niveaux mais septième حتى للبكالوريا et pour plusieurs matières, maths, physique, sciences, français, anglais, arabe, informatique et technique. Donc, اليوم باش نفهموا مع بعضنا درس la défense de l'organisme. معناتها باش ناخذوا la première partie اللي هي l'immunité non spécifique pour les élèves de la première année. كيما نعرفوا احنا شنو اللي نحبوا نفهموا من الدرس نتاعنا كيفاش l'organisme نتاعنا il se défend contre les microbes اللي دايره بينا الكل. ثاني حاجة باش نتعرفوا شنو ما هما الوسائل اللي معناتها باش البدن يدافع بهم على روحه معناتها متاع l'immunité non spécifique. Et enfin باش نتعرفوا quels sont les signes d'une réaction de l'organisme à une infection كتير infection. شنو les signes شنو les symptômes. نبدأ أول حاجة l'immunité de défense non spécifique. الكلمة اللي قلتها أنا بكري باش نرجعوا لها. السيستم دو ديفense نتاعنا non spécifique هو أول le premier donc bouclier ولا la première ligne de défense de l'organisme. شمعناتها هو أول خط دفاع ولا أول خط تصدي باش معناتها qui empêche البينيتراسيون تاع أي agent pathogène. انت اي حاجه غريبه على البدن ولا تضر البدن ولا ما يعرفهاش هو موجود لهنا باش يتصدى ليها. اوكي سي سا علاش قلنا ليمونيتي اني معناتها الفطريه. elle constitue la première ligne de défense vis-à-vis des agents pathogènes et ne nécessite pas d'apprentissage. ما نتعلموهاش هذه حاجه احنا خديناها معناها اللي إيريتي جينيتيكمون موجوده في لي جين نتاعنا. اوكي elle met en jeu donc de nombreux mécanismes نتعرفوا عليها مي ما عندهاش الميموار immunitaire. معناتها هي لهنا اي حاجه غريبه باش تدخل لها باش تتكيها اوكي تحاول تدافع على البدن. مي كان يرجع مثاله نفس الفيروس une autre fois ما عنديش الميموار immunitaire معناتها ماهوش باش يتفكرها باش يعاود la même façon. Ok, donc bien qu'appuie donc sur un système de reconnaissance elle est non spécifique. هيك علاش احنا نقولولها non spécifique ما هيش خاصة. تويكا باش نتعرفوا مع بعضنا على لي باريير دونك ناتوريل. البدن متاعنا عنده لي باريير معناتها عنده حواجز. شنية مهمتهم هيك الحواجز هذوكم هما انهم باش يتصدوا لاي حاجه غريبه في البدن. داكوغ معناتها كي ليميت لونطري داجون étranger susceptible et provoqué. donc اي حاجه باش تعمل دي تروبل في البدن هو لهنا il va donc limiter لونطري هذه. كيما شكون لي باريير اللي عنا plusieurs portes d'entrée معناتها ينجموا لي جيرمون لي زاجون باتوجين كيما نشوفوا في الفيغور سي ديسو. دونك نلقاو عندنا plusieurs portes d'entrée كيما لي فوا ريسبيراتوار ديجستيف كوتاني واحد باغ اكزومبل تيلو بليسيور ولا يدق بيكور ولا حاجه ولا ميم حتى افيك لي بورت يدخلوا باغ لي فوا جينيتال. هذيا منين باش يدخلوا لي زاجون دونك étranger ولا باثوجين. اوكي دونك عندنا دي باريير ناتوريل موجودين بطبيعتهم في البدن كيما لابو لي ميوكوز دي اباري ديجستيف ريسبيراتوار اورينير جينيتال. داكوغ هوني مهمتهم انهم ما يخليوش اي اجون اترونجي باش يدخل للبدن. وعطيتكم دي زيكزامبل من لي باريير ناتوريل عندنا لي سيل لي لارم السيور الساليف ميكوز اكسترا لابو لي ميكوز. وزيد حبيت نفسر لكم بالتابلو هذيا. عطيتكم هوني ان تابلو فيه لا بروميير كولون اللي هي لهنا يحكي على لي فوا دو بينيتراسيون معناتها لاجون باثوجين منين باش يدخل. par exemple من الفوا ريسبيراتوار كيما نشوفوا par exemple من الفوا ديجستيف ولا فوا اورينوجينيتال ولا كوتاني. اوكي
باهي وعطيتكم لورغان مثال نجم يدخل من العين، مي في العين فما دي زيليمون دو ديفونس حاجات يدافعوا عليه كيما لي لاغم الدموع يحميو العين. عنا في البومون عنا الميوكوس في الاستوما في الفيسي هكا كل حاجه. في البو مثال اللي علاش موجود هو الجلد متاعنا، هو ستان بارير انفرانشيسابل داكوغ اي بروبريتي انتيفيرال معناتها اي حاجه باش تدخل هو il va réagir كيفاش وعلاش اتو نحكيو عليهم باغ لا سويت. هيك علاش لهنا احنا باغ اكزومبل كي حكينا على البو، لهنا احنا نعرفوا اللي لا بو constitue un premier rempart داكوغ معناتها هو ماهوش باش يخلي معناتها اي ميكروب او بيان جون اترونجي باش يدخل. مي اش معناتها هالرياكسيون انفلاماتوار وقتاش تصير؟ لا رياكسيون انفلاماتوار constitue l'ensemble des premiers signes de réponse immunitaire. باهي تو نفهموها الجملة هذه. قالك معناتها الرياكسيون انفلاماتوار هي اللي تعطينا اون انديكاسيون اللي فما اون ريبونس immunitaire à une agression صارت. ces agressions قالك ينجم يكونوا variés à savoir احنا les agressions شنو اللي يصير. قالك et se traduisent toujours par la mise en place d'une ligne de défense. لازم نبدا ندافع على روح. توا باش نفهموها بالكدا هلا رياكسيون انفلاماتوار. باهي باغ اكزومبل انسان باش يتجرح، اوكي كي يتجرح شنو باش يصير؟ اول حاجه باش يحسها الوجيعه الدولور في هيك البلاصه. دونك صارت لا رياكسيون انفلاماتوار فيها دي سيمبتوم ولا دي سيني نقولوا اللي هما اول سيني سي لا دولور. شمعناتها علاش يجينا الدولور؟ سي à cause de l'irritation des terminaisons nerveuses موجوده في البلاصه هذيك، ولا تصير البلاصه تحمار irrité. علاش تحمار؟ على خاطر لي فيسو سونغال الموجودين في البلاصه هيك يصيبط لهم ديلاتاسيون او بيان يحس بغونفلمون البلاصه تحسها هكا تقنفل شويه. معناتها سي معناها اكوز دو كوا اكوز انه لي كابيلير معناتها غاديكا ليس échapper du plasma d'accord qui s'infiltre في وسط التيشو. اي لا ديرنيير دونك سيني اللي هي الشالور. ساعات كي تمس البلاصه مثل المجروحه تحسها سخونه كيف على خاطر غاديكا صارت ديلاتاسيون تاع لي فيسو سونغان. D'accord, donc je résume. Que se passe-t-il lors d'une blessure? شنو اللي يصير وقت اللي واحد يتجرح؟ أول حاجة l'ouverture de la barrière naturelle mécanique اللي هو لا بو. قلنا عنا دي barrières naturelles mécaniques ما حكيناش عليهم كيما البو الكل. والشيميك باغ اكزومبل السيور واللاغم هذوما كل دي بارير دونك شيميك. هلي لي بارير كيما حكينا قلنا بيرمي ا دي ميكرو اورغانيزم تو بينيتري. معناتها هو صار البارير هذيك تحل كو سوسوا راهو بليسيور. انا عطيتكم موني ليكزامبل جون بليسيور ولا بيكور بشوكه ولا حاجه. دونك سي البارير هذيك باش يولي هو مدخل للي ميكرو اورغانيزم باش يدخلوا داكوغ وباش تصير انفيكسيون. دونك لهنا باش يجيو دور هكا لي غلوبول بلون ولا تلقاو كلمه لوكوسيت اللي هما هما العنصر الدفاع، هما اللي باش يدافعوا على البدن نتاعنا. cette première étape est une réaction لوكال نسميوها انفلاماسيون. شفت كي يصيروا هكا معناتها صارت اوفرتور نتاع البارير ولي لوكوسيت انترفيان لهنا باش يدافعوا على البدن. سي اون انفلاماسيون. دونك صار لهنا نحب نفسر لكم لا رياكسيون انفلاماتوار. كيما نشوفوا لهنا عندنا دو سيما سيباري بار ان تري فيرتيكال داكوغ. هاوك باش نشوفوا اول شيما اللي هو اغوش اللي هو كي فا دونك شنو يفسر لنا لهنا جاتنا اون انفيكسيون بار اون ايبين. جات شوكه دقت البدن دقت البو بلوتو. دونك شنو اللي صار انه فما دي بلي معناتها فما دي بكتيري والكل دخلوا للبلاصه هذيك الفا دونك يسون انفيلتري دخلوا داكوغ. دونك لهنا نشوفوا اللي لي فيسو سونغان نتاعنا افيك دي غلوبول روج اي دي فاغوسيت امورهم واضحه. توا نمشيو للي ادغوات لهنا فيقوا بيه. دونك هيكا لي غلوبول بلونش يعملوا اللي هما اون بلو هاكا لي فاغوسيت
لي فاغوسيت لهنا عندهم دور اللي هما باش يدافعوا على البدن. دونك ils vont donc les phagocytes sortent pour aller dans le derme. D'accord? Au nom, l'épiderme الغادي كاش يعمل il va gonfler et comporte une ouverture اللي هي la plaie. ok باهي je résume أنه la réaction inflammatoire c'est une donc réaction تصير suite à une ouverture نتاع الباريère naturelle, c'est-à-dire une microbe ou un micro-organisme, elle va donc هي دخلت فرانشي الباريير نتاعنا. دونك لهنا باش يتحركوا هيك لي لوكوسيت وباش يدافعوا على البدن. باهي تويكا باش نحكيو شنيا هالفاغوسيتوز كي معناتها كومون سي لوكوسيت ils vont détruire les bactéries. أول حاجة إيش معناتها فاغوسيتوز؟ الفاغوسيتوز هو رياكسيون إيمونيتير رابيد باش يدافع على البدن، هو انفيرون يقعد 1 heure. باهي certains leucocytes عندهم المهنة متاع الفاغوسيتوز سميهم des phagocytes. D'accord? Lors de la phagocytose, les phagocytes ils vont adhérer باش يشدوا هيك par exemple la bactérie ou la cellule morte ou اللي هو. D'accord? Ensuite il va digérer باش يمضغها باش يدقدقها هذيك par des enzymes dans la cellule. et enfin باش يخرج الديشي نتاعها بعد ما عطاه الطريحة باش يخرج les déchets issus de la جايين معناتها من digestion. D'accord? Ils vont donc ils seront expulsés. Donc les phagocyteuses peuvent ingérer plusieurs bactéries à la fois. أي مثال أي ميكروب تدخل ميهموش هو وقتها يشد في واحد يشد لك حتى 1000. Donc je résume الفاغوسيتوز فما شكون هو نورمالمون فما معناتها فيه 3 étapes ou bien فما اللي يقول 4 étapes. علاش أول étape c'est l'étape 1 اللي هي la adhésion. ok l'étape 2 et 3 لهنا هما l'ingestion. ok la plutôt 3 et 4 هما digestion معناتها 1 adhésion 2 l'ingestion 3 et 4 la digestion et le 5 c'est l'expulsion. علاش قلت انا لهنا فما 3 étapes وإلا 4 على خاطر شفتهم les étapes 3 4 et 5 معناتها 3 4 احنا قلنا هما la digestion او كشوفوا من داخل كيفاش الميكروب معناتها دقدقها بالطريحة في الاخر باش يعمل ليكسبولسيون تاع لي ديشي في ليتاب 5 يخرجهم لبرا. دونك ايتاب 3 4 5 فما شكون يحسبها اون سول ايتاب اللي هي لا ديجيستيون اي l'expulsion. Mais je résume la phagocytose donc réalisée par les leucocytes اللي هما لهنا وريتكم دو كيما لي فاغوسيت فيها انواع راهو لي لوكوسيت عندنا باغ اكزومبل هذوما دو زوبسيرفاسيون ميكروسكوبيك نتاع لي ماكروفاج و لي نوتروفيل. دونك لا فاغوسيتوز هو الميكانيزم par lequel certains particules volumineux poussière goudron micro-organismes cellules par exemple اي حاجه. d'accord هما باش يعمل لهم هو الهدف نتاعو باش يعمل ليليميناسيون نتاعهم au cours d'une digestion intracellulaire par des enzymes hydrolytiques. Ensuite أول étape باش يشدها l'adhésion par la suite l'ingestion باش يبلعها par la suite شنو اللي عنا la digestion باش يدقدقها باش يمضغها والكل باش يهضمها بلغتنا احنا et enfin باش يعمل لها l'expulsion باش يخرجها sous forme de déchets بعد ما هيك les enzymes هذوكم عملولها la digestion نتاعها. اوكي passons maintenant les diabétes. اش معناتها كلمة diabétes؟ لهني هاوك حطيت لكم سيت فيغور باش تفهموا بها أكثر. الميكانيزم هذيا par lequel une cellule تتعدى من par exemple كانت راكشة في بلاصتها في dans une compartiment A باش تتعدى للكومبارتيمون B en s'insinuant entre les cellules endothéliales نتاع الكابيلير sanguin. d'accord دونك البروسيسوس هذيا indispensable ما يصير ديما وقت تصير l'élimination تاع الميكرو اورغانيزم. d'accord ayant réussi à pénétrer les tissus sous-jacents à la faveur d'une blessure. seules certaines cellules sont capables de diabétese مش كلهم notamment فما انواع من لي ليكوسيت كيما لي مونوسيت لي بولينيوكليير نوتروفيل هذوما راهو انواع من الكريات البيضاء.
جيسبر ان شاء الله تكونوا فهمتوا، ونتقابلوا بقدرة ربي في فيديو قادم. ديما ما تنسيوش باش تتبعونا كيف ما العادة على الشين متاعنا الفيا اكاديمي.